سلام. انا جيت لكم مره اخرى توحشكم كاملكم. جيسي كبرت ديرنييرمون، راكم عارفين الاجواء الحاليه هاد الكونفينمون، قامت الكلاس للدار وحنا مولفينش الوغ بزاف تاع الحوايج وبعيد على ماما، الوغ لي شوز شويه مخربطين عندي، داكشي علاش غبرت. مي فوالا جو سوي دو روتور encore une autre fois. هالمره جيت لكم فيديو جديد، فيديو غادي نعاود لكم شويه باقي عليا، حيت لي درت لكم ديجا اون فيديو شكون انا، مي دابا غادي نعاود لكم دي شوز كاينين ناس فيكم اللي عارفينهم وكاينين الناس اللي ما عارفينهمش، وكاينين شي حوايج ما عارفينهمش عليا، وكاينين شي حوايج اللي شي شويه غريبين. الوغ ما نطولش عليكم ونبدا في الفيديو، ولكن قبل ما نبدا في الفيديو ما تنساوش تابوناو في القناه نتاعي الا كنتو اول مره غادي تشوفوا القناه نتاعي اولا تشوفوا لا فيديو نتاعي. ما تنساوش تخليو لي جيم و بيان سور كومونتير، وما تنساوش لي زوطخ ريزو سوسيو. الوغ نخليكم دابا باش نبداو. الوغ اول حاجه سميتي فردوس، كلكم كتعرفوها، ولكن في الاصل عندي جوج سميات. الوغ ماشي جوج سميات يعني جوج سميات مسميه ليا، نو با دي تو، يعني عندي سميه اللي هي فردوس اللي كاينه في ليكستري نيسونس في لا كارت ناسيونال اي تو، وكاينه سميه اخرى كيعيطوا ليا بها اللي هي فيفي. الوغ الناس اللي مداسره معاهم قريبه ليهم هادشي كيعيطوا ليا فيفي، مي الناس اللي ما كنعرفش كيعيطوا ليا فردوس، ولكن الناس اللي كيعيطوا ليا فيفي كتبقى ميموريزي هنايا. الوغ الناس اللي كيقولوا لي فيفي كتبقى ميموريزي هنا، الناس اللي كيقولوا لي فردوس كتبقى عاقله عليهم. اوتر شوز ماما مثلا، ملي كتعيط ليا ماما فردوس كنعرفها غتهضر معايا على شي حاجه اللي هي ديريكت، ولا شي حاجه اللي جديه ولا بغاتني في شي موضوع جدي. ولكن ملي كتعيط ليا فيفي كنعرفها ناويه ليا على شي حاجه ما دايراش، بحال غسيل الماء، بحال الصيام، بحال الجفاف، بحال طبيعه الحوايج. الوغ فيفي كيعيطوا ليا بها الا بغاو شي حاجه، داك اسم الدلع وداكشي. تاني حاجه عندي خويا واحد اللي سميتو الياس. ثالث حاجه هذه ما عرفتش واش كاملكم عارفينها ولا لا، مي لا بلوبار عارفينها. الوغ والديا مطلقين، وي عندي والديا مطلقين عادي كاع، ماشي غير انا بوحدي اللي والديا مطلقين با دو تو، مي عايشه مع ماما، عايشه انا وخويا وماما، الحمد لله الدنيا كالم، اجواء كالم، عجبنا الحال. تزاديت في لو موا 8 لو 3 موا 8 2001، انا من مواليد 2001 كيقولوا لي نجي الايفون. الوغ كيما قلت لكم زديت في لو موا 8 في 3 في الشهر 2001 برج الاسد، ردوا بالكم مني. زديت في ميدلت وكبرت فيها 10 سنين، يعني تما زديت وتما كبرت واحد 10 سنين، مي ابخي رحنا لازرو. الوغ دابا عايشين في ازرو. عندي 18 عام. خديت ان باك سيانتيفيك سيونس فيزيك لاني ديرنيير، يعني في 2019، وهذا العام كان موجود البريمير اني في لا فاك دايره لي زيتود انجليز. كنهضر في 3 اللغات عربيه اللي كنا كنهضروا بها، كنهضر بالفرنسي وكنهضر بالانجلي، ودابا كنحاول انني نتعلم الاسبانيه. في متر 63 64، كنوزن حاليا 51 كيلو. عارفه غادي تقولوا لا راه لو بوين تاعك طايحه هادي وهادي وهادي، مي انا هكا دايره. يعني في الاول كنت كنوزن 59، كنت كنوزن 59 وكانت فيها في الطول الا بقيت عاقله شي متر 62 ولا متر 61، مي بلو ستريس نتاع القرايه وديرونجمون وقلت النعاس قلت الماكله وستريس وداكشي، هبطت ل 51 كيلو وبقيت ستابليني. كل مره كنلقى مره 51 مره 52. هادشي اللي كاين. كلبس 37 رجلي، اللي بغى يشري لي شي صباط. الوغ كنلبس 37 في رجليا. من بين الحوايج اللي غراب فيا شويه كان ناس مده طويله
ولا ما نعيش مده طويله كنولي حمقى. ملي كنقول لكم مده طويله يعني 12 ساعه 16 ساعه. كاينين نهارات اللي وصلت فيهم حتى ل 24 ساعه. ايوي نهارات وصلت فيهم حتى ل 24 ساعه نعستها كامله، ما فقتش، ما كليتش، ما جانيش العطش، ما بغيتش نمشي تواليت با دي تو. نعست 24 ساعه كامله الجنب علاش تحت علاش بقيت فقت. ملي فقت بقيت 24 ساعه بعد 24 ساعه من حياتي غير في النعاس. ماشي بكاكا في الماكله، بالعكس كناكل كلشي، ولكن الا ما عجبتنيش الماكله كنهز يديا تو سامبلومون. هذه قضيه ما كنعجبش فيها، وإلا مشيت لشي بلاصه وما تحيتش فيها ما كناكلش. كاينين بلايص كنمشي لهم كنرتاح فيهم كناكل كنخضرا حتى ما نتعب، ولكن كاينين بلايص كنمشي لهم ما كناكلش حيتاش ما كنرتاحش تو سامبلومون. ندوز لحاجه اخرى. مخلوق ليلي. انا مخلوق ليلي. ايوي ملي كنقول لكم مخلوق ليلي يعني كنسهر بلا قياس. سورتو دابنيغمون كنسهر بلا قياس، يعني نبقى فايقه حتى 7 صباح 5 صباح. اخر رقم قياسي حطمته هو 11 النهار، يعني كنسهر انا حتى 11 النهار ونست. غادي تقولوا لي اش كديري؟ بيان سور كنتفرج هادشي كدير. ندوز لحاجه اخرى عاوتاني كنحشم. انا والله الا كنحشم، قسما بالله الا كنحشم. واخا كاينين الصراحه شي ناس كيقولوا لي ما عندكش الوجه علاش كتحشم، سورتو ماما. هاد الهضره هادي تكونفيرميها لكم ماما. كاينين شي ناس كيقولوا لي ما عندكش الوجه علاش كتحشمي، واخا انا والله الا كنحشم. سورتو ماما كتقول لي هاد الهضره ديما. انا والله الا كنحشم، ولكن كنتصرف بعافيه، يعني كنتصرف طلاقه مع الناس اللي كنرتاح معاهم، ماشي مع كلشي بيان سور. كاينه واحد الحاجه اخرى، عندي فوبي من الحشرات. اي عندي اون فوبي من الحشرات، سورتو لي زاريني. ملي كنقول لكم لي زاريني هما رتيلات كنموت منهم. وحاجه اخرى سراق الزيت، معروف عندنا حنا البنات كنخافوا منه. الوغ سراق الزيت الا دخل الدار انا كنهز الباطيك ونخرج تيخرج هو. ايوي عندي فوبي من الحشرات. صراحه كنلقى مشكل، والله الا كنلقى مشكل، حيتاش ما كنقدرش نخرج لا ناتور ولا نجلس في الربيع ولا نجلس تحت الشجر ولا نجلس في شي جرده، حيتاش تنبقى مزوز. وسورتو دوك البلايص كيكونوا فيهم بلان دانسكت. عرفتي دابا كنهضر معاكم فيهم كيفات لي الهضره. انسانه، انا انسانه شبه اورغانيزي. ايوي شبه اورغانيزي. علاش قلت لكم شبه اورغانيزي؟ كاينين دي شوز عندي في حياتي او لا في دي برانسيب عندي، او لا شي حوايج كنكون اورغانيزي فيهم، وكاينين شي حوايج اللي لا. بحالاش الا باغ اكزومبل بغيت نسافر لشي بلاصه، الوغ عندي سفر من هنا سيمانه اولا من هنا 2 سيمانات، كنوجد انا باليستي قبل، يعني كنوجد باليستي على حقها وطريقه باش ما كنبقاش حتى ديك الدقائق الاخيره عاد في نص الباط فين هذه القميجه با دي تو لا. اوسي تا في لي زيتود نتاعي ولا ملي كنبغي نمشي نقرا ولا هذا ما كنجلسش الصباح كنوجد مون كارطابل ولا حوايجي ولا با دي تو، كنوجد كلشي مليل، كنصي كلشي نتاعي مليل، وكيعجبني داكشي نقادو باغ اوردر، يعني من حاجه كبيره حتى لحاجه صغيره. الوغ هادشي انا اورغانيزي فيه. شنو الحوايج اللي انا ما اورغانيزياش فيهم؟ هما حوايجي اللي كنلبس. هذه ماما تقولها لكم، ماما تقول لي بنتي شي نهار غادي تلقاي حوايجك على برا. سمعتوني قالت لي شي نهار تجي تلقاي حوايجك على برا. ايوي علاش؟ ملي كنوض كنلبس كنحيد كنحط كنجبد نعاود نلبس نحيد ونعاود نحط هي غادا لو سيكل غادي سيمانه 15 يوم تيبقاو حوايجي معرمين في واحد لو كوان حتى ما كنلقى ما نلبس، وكيبقاو هكاك. ماما كتقول لي انا ما نطويهم من راسك. ايوي كيبقاو هكاك، ولكن قالت لي شي نهار تجي تلقاي حوايجك بنتي الا برا. مني كنقول لكم مخلوق ليلي، هادشي كيعني انا مخلوق غير صباحي، ما كنبغيش الصباح، كنكره شي حاجه سميتها الصباح. كنت كنكره يامات القرايه، كنكره يامات السوايع، حيت
حيتاش خصني نفيق بكري 8 الصباح وحنا البنات كيخصنا نفيقوا ديما بكري باش يلاه كنوجدوا راسنا. الوغ انا مخلوق غير صباحي كنكره شي حاجه سميتها الصباح، وعلى ذكر الصباح كنكون عصبيه الا جا فيقني شي حد. عاتو ديك ماما مسكينه اش كيدوز عليها راه كتجي تفيقني، كنبقى كنبقى حشومه عليه، كنبقى نغوت، كنولي حمقى. هادشي ماما مسكينه كتعاني معايا في دوك الصباحات فاش كتفيقني. كنكره شي حاجه سميتها قرايه، ولكن بلاتي ماشي كنكره القرايه اون جينيرال، بالعكس كتعجبني القرايه، ولكن كنكره الامتحانات، كنكره الفتره تاع الامتحانات وما كايناش شي قرايه بلا امتحانات. علاش؟ حيتاش انا كنستريسا بزاف، وملي كنستريسا بزاف كيتلفوا ليا العلارم وكنولي نشوف راسي انني ما قادره ندير حتى شي حاجه، انني ما قاداش نزيد. كاين ستريس العادي نتاع الناس اللي نورمال، وكاين ستريس نتاع الفردوس. واحد تبعكي كافيه باكاكا شويه، كنكره اللي يقيس ليا حوايجي. اوي كنكره الناس اللي كيقيسوا لي حوايجي. كيبقى عندي داكشي في راسي، الا قاس لي شي حد شي حاجه كيبقى راسي كيقول لا علاش قاسها، ودابا وسخها، ودابا خصني نغسلها، واش نخليها، واش نلوحها، واش نغسلها. المهم كيبقى عقلي كيخدم. نعطيكم واحد المثال، ماكلتي الا قاسها لي شي حد ما كناكلهاش. ديرنييرمون نعاودكم هادي وقعت ليا ديرنييرمون. كانت جات خالتي غادي خصها دوش ياك، ومحطوطه الفوطه نتاعي محطوطه الفوطه نتاعها نتاع لو بان، وجات بالغلط هزات فوطي، دخلت مسحت بها ويتو خرجت. سيده لابسه فوطي كنشوف فيها ما هضرتش، بعد شي نقولها هذيك الفوطه تاعي، قالت لي قلت لها راه غير غلطت وما بغيتش نصدقك نقول جيبي لي فوطي. عقلي كيقول لي لا دابا خصني نغسلها، لا دابا واش نغسلها ولا نخليها حتى الصباح، واش نعاود نمسح بها مره اخرى. الوغ داكشي كيوسوسني. الوغ كنكره اللي كيقيس لي حوايجي، خص حوايجي كما حطيتهم يبقاو وما يقيسهم ليا حتى شي حد. وعلى هذا السبب لا هذا الشيء بالضبط انا ما مشيتش نكري حدا لافاك ادوتو. يعني انا كساكنه في ازرو، عندي لافاك في مكناس، وما مشيتش نسكن في مكناس باش نكون قريبه من لافاك. الحاجه اللي خلاتني كندير لا نافيت، ندير لا نافيت 4 فوا باغ سيمين، بالنهار بالعشيه، نهار كامل كنكون برا الدار كندير لا نافيت، نهار كامل وانا في الكيران، نهار كامل وانا في لي طاكسي، باش انا نلقى راحتي، وباش ما نسكنش مع شي وحده ولا نسكن بوحديتي، وباش ما يقيس ليا حد حوايجي وما نبقاش مستمع عقلي. المهم انا فيا الوسواس الصراحه، ما كنحنيش يقيس لي حوايجي خط احمر. واحد الحاجه اخرى كنكره شي حاجه سميتها سبور. هاد الكلمه سبور اولا الرياضه كنكرهها، ولكن بلاتي ماشي كنكرهها يعني كنكرهها، كيعجبني واخا هكا. انا عارفه غصبروا معايا، عارفه هادشي مصطاي ما كيدخلش للعقل، ولكن والله الا ما عندي ما نديرلكم. انا كنكره شي حاجه سميتها سبور، ولكن كيعجبني حتى انا نلبس الكتمه نمشي لاصال، ديك لامبيونس الموسيقى عباد الله كيتحركوا وتديري ديك شويه الحركات، لي مان اون هو لي مان اون با، بي اون هو بي اون با. الوغ داكشي كيعجبني، ولكن ما خصنيش نفوت واحد القياس حيتاش كنعيا. الوغ كنبغي سبور وما كنبغيش او ميم طون. عارفه بلي هادشي شويه مسطي، ولكن ما عندكم ما ديروا، غير صبروا معايا. كنرسم، ايوي يعني احدى الهوايات نتاعي هو الرسم، ولكن ماشي شي حاجه احترافيه. كندوز به الوقت وصافي. حاجه اخرى صراحه بغيت نتعلم الالات الموسيقيه، كيعجبوني كاع لي شوز اللي عندهم علاقه بالموسيقى بالالات وداك الشيء. اول اله موسيقيه صراحه بغيت نتعلم ليها هي الجيتار، ثاني وحده هي لو فيولون، ثالث وحده لو بيانو، ابخي لا باتري. هادو كامل بغيت نتعلم ليهم صراحه، كيعجبوني دوك لي انسترومون ميوزيكال، صراحه بغيت نتعلم ليهم. ندوز لواحد الحاجه صراحه، انا عندي واحد المرض خطير، مريضه بشي حاجه سميتها ليدغاتاسيون.
إيه. ما يمكنش نخرج من الدار بلا ما ندهن يديا ولا وجهي، وما يمكنش نوض الصباح نغسل وجهي وما ندهنوش، وما يمكنش نخرج برا الدار الا ما كنتش دهن يدي. اول حاجه كان نتفكرها ملي كنبغي نكون خارجه هي واش عندي اون كريم زايده في الكارطابل ولا في الصاك، وكنقلب يدي كنشوف واش دهنتهم. عرفتي راه والله الا ماما كتعاني معايا مسكينه، عرفتي شحال من دهنه كتشري ليا مشاكل ضاعوا فلوسها مسكينه غير في الدهان، حيت انا الدهنه الله يجزيكم ما كتكمليش 20 يوم. الا كانت الدهنه غادي تدي الانسان العادي شهر ولا تدي له شهرين، انا كتدي لي 20 يوم. كندهن من النهار بالليل، مشيت نغسل الماء كنديرها في الفواطه، كنغسل الماء كنعاود ندهن يدي. مشيت غير نغسل يديا عادي في الدار، كليت من الماكله غادا نغسل يديا، كنمشي كنرجع ندهنهم. مريضه بشي حاجه سميتها اللي ضغطات. لو المفضل عندي هو لو بلو ماران. ايوي يعني انا بنت غادي تحلوا مون بلاكار اللي تلقى واحد الطبقه فيها غير بلو مارون. علاش بالضبط؟ حيت كيجيني واحد اللون اللي كيمشي مع كاع لي كولور وما كنحصلش فيه وبراتيك. شي بحال الا لبست البيض كتبقاي حاضيه عندك يتوسخ با دو تو. يعني بلو مارون بحال الكحل. انا ما كيعجبنيش الكحل، ما كنحملش الكحل نهائيا. الوغ البلو مارون كيجيني قريب من الكحل، كيجيني براتيك كتعجبني صراحه ديك لا كولور. حاجه اخرى كنلبس الحوايج اللي الفوق واسعين، ما كيعجبنيش نلبس الحوايج اللي الفوق مزيرين حيت كنحس راسي بحال مقمطه وما كنحسش راسي مرتاحه. الوغ داكشي علاش كنلبس حوايج واسعين بحال هذا دابا شفتوا واسع. الوغ الا كنت انا كنلبس، انا نورمالمون كنلبس الاس او لا الام، ولكن الا بغيت نحس راسي كونفورطابل كناخذ لا تاي ال او لا اكس ال. واخا تجيني واسعه ويجيك تفطايح ما كاينش مشكل، المهم انا نحس راسي مرتاحه. ندوزو لحاجه اخرى، الا جاني الجوع كنتعصب، ما يمكنش نقب شويه ونعاود نرجع نقب شويه ونعاود، حيت ملي كنقب شويه كنتوصل فيا واحد الدرجه ما كتبقى تقضي فيا حتى شي حاجه، خصني ناكل. ومني كناكل راه كنطيح على الطبله، ما كنعرفش نهز وجهي حتى كنعرف راسي شبعت مزيان. انا اول وحده كتجلس في الطبله وانا اخر وحده كتنوض من الطبله. ايوا دابا ندوزو لاخر حاجه فيا، كندوز وقت طويل في الطواليت. انا كندوز وقت طويل في الطواليت. كاينين الناس يقدروا يكونفيرميكم هاد الهضره بما يجي في لي كومونتير. كندوز وقت طويل في الطواليت، عندي ساعه كيجيني نقز من بروفيل نبرقق المصالح العامه وداكشي، ندير فوتوشوب، شي تصويرات كتجيني شي تصويره نديرها فوتوشوب ولا نقادها، عاد كيجيني المونتاج نتاع شي حاجه، عاد كيجيني نقرا شي حاجه، عاد كيجيني نتيليشارجي شي لعبه ونقلب فيها. كندوز صراحه وقت طويل في الطواليت مشكل عندي. كنكره اللي نقري عليا ويبقى يعاود عليا الهضره ولا يعاود الهضره، يعني ما كيعجبنيش اللي نقري عليا نهائيا، او اللي يلاحظ عليا شي حاجه ويقولها ليا، وما كيعجبنيش او ميم طون اللي يبقى يعاود ليا الهضره. باغ اكزومبل غير في الدار مثلا الا ماما قالت لي فردوس نغسل الماء ما خصهاش تعاودها لي مره اخرى صافي. تقول لي فردوس نغسل الماء كنبقى عاقله عليها، كنعرف كونكوا عندي اون اوتر تاش خصني نديرها، غادي نوض نديرها، واخا نقدر نتعطل واحد ساعه ساعتين عاد نوض نديرها، ولكن صافي ما يعاودليش بنادم الهضره. واحد الحاجه غتجيكم بيزار فيا سورتو كو غادي تقولوا ويلي لا كبرتي وهادي ما كنقدرش نعسب بوحديتي، وإلا نعسب بوحديتي ما نقدرش نعسب بلاصتو. الوغ ضروري ينعس حدايا شي حد. صوروا انا راه كنخرج من بيتي باش نمشي نعس حدا ماما، وإلا كنعس بوحديتي خص الضو يبقى مشوي عليا. نقدر نعس في الضو ما عنديش مشكل، حيتاش كنخاف من لي فونطوم، كنخاف من الاشباح. معكازه بلا قياس، باريسوز. شي لا تيليكوموند كانت بعيده عليا خصني يجي يجيبها. انانيه. انا كنعترف والله الا كنعترف بالحاجه الزوينه فيا والحاجه الخايبه، ما عنديش مشكل. انانيه. كنبغي حاجتي بزاف،
وحاجه نتاعي ما خصش حد يجي ياخذها ليا ولا يقيسها ولا يقرب منها. انا نيا بلا قياس. ما يمكنش نخرج بلا خاتم او لا ساعه يعني، ولكن الساعه بارفوا كان ماشي مشكل، ولكن الخاتم ضروري نلبس شي خاتم باش ما يجوني شي ديا خاويين. كيعجبوني شي ديا يبقاو خاويين. مغيره كاين واحد الشخص كيعرفني، كيعرف عليا الشاده والفاده وعارفني بلي مغيره. هادشي مشكله صافي. هادشي راه ملي كان غير انا راه ما كنبقاش نشوف قدامي، ما كنقولهاش انا، ما كنقولش شنو اللي مقلقني ولا حيت كنتقلق، ما كنقولش شنو اللي مقلقني ولا خاص الاخر يفهم بلا ما نقول انا. مغيره بلا قياس. كنلقى المشاكل صراحه في هاد الحاجه. كيعجبني فصل الشتاء والصيف، ولكن ملي كنقول لكم الشيء اني كتعجبني غير لا بيريود اللي كيطيح فيها الثلج فوق الشتاء صافي. الصيف كيعجبني الصيف كامل واخا ما كنحبش الحراره. راه قلت لكم انا مسطيه، ما عندي ما ندير لكم غير حاولوا تفهموا معايا هادشي والسلام. كنحماق على شي حاجه سميتها القهوه، كنحماق على القهوه وتقول وكنشرب منها 4 الكيسان في النهار. كنت في واحد الوقيته كنشرب 5 الكيسان تاع القهوه في النهار. وغادي تقولوا لي القهوه كتسهر وهادي داكشي انت كتسهري. فاجيتو انا القهوه ما كتسهرنيش، واخا نشرب طرموس تاع القهوه غادي الناس بيزاغانا. ما كنعرف شنو واخا كيعجبني البحر. واحد الحاجه اخرى، عشاقه ملاله. انا عشاقه ملاله، كنبغي الحاجه دغيا اي او ميم طون كنمل منها دغيا. و كتقول لي ماما انت عندك الملل في حياتك. صراحه والله ما كتبات عندي، صراحه كيكون عندي الملل في حياتي ودغيا كنبغي الحاجه دغيا كنكرهها دغيا كنمل منها. ايوي حاجه اخرى، ما نقدرش نعس بلا تقاشر. ما يمكنش انني نعس بلا تقاشر اولا درة تاع الراس. ضروري كندير واحد العكفه هنا وكنلبس تقاشر، واخا يكون المود نتاع الصهد، واخا تكون الدنيا كتشوط خصني نلبس تقاشر. الا من حاجه اخرى باغ اكزومبل الا كان شي موضوع كنا كنتناقشوا فيه اولا كانت شي حاجه محتاجه الاراء نتاع لي زوتر، كنسمع الاراء اللي كيعجبوني والاراء اللي ما كيعجبونيش، كندخلهم من هنا وكنخرجهم من هنا. وفي الطريقه نتاع الحوار الا ما عجبتنيش الحاجه كنجلس واخا صافي عندك الحق بصح هكا كنقول، واخا انا راه ما كنسمع حتى شي حاجه داكشي. تو سامبلومون الهضره اللي كتعجبني كنسمعها، الهضره اللي ما كتعجبنيش ما كنسمعهاش وما عندي ما ندير بها وما كندخلهاش لراسي وما عنديش مع حرق الراس. كلهم عرفتهم. عزيزي عندي افلام الخلاع ولكن ما نقدرش نتفرج فيهم بوحدي. ما نقدرش نتفرج في افلام الخلاع بوحدي، خاص شي حد يكون جالس حدايا عاد باش نتفرج في فيلم الخلاع. ومني كنقول لكم افلام الخلاع يعني ماشي افلام الخلاع كاملين، كنخاف غير من هذوك اللي شي شويه قراب للواقع اللي فيهم داك الجنون بسم الله الرحمن الرحيم وفيهم داك الشيء كيف حيتاش كنبقى عاقله عليهم، واللي كنكون بوحدي في الدار كنعاود نتخيلهم كيما هما بالأون ديتاي، ما كننسى حتى شي حاجه. كنت مشاغبه في الصغر، كنت واحد الباسله في صغري، واحد الباسله كنت كنحخد حقي بيدي ولساني طويل، لساني كان ديما خارج عليا شحال صغيره. وعلى ديك الشهر انا فيت لي عديت من جيراننا الله يخليك، فيت لي عديت من جيراننا في حنكه. علاش؟ حيت دفعت خويا وطاح على يديه وتجرحوا لي يديه وخديت حقي بيديا وعديتها. جاتني اسهل حاجه انني نديرها في داك لاج هو انني نعدها، ولكن تكالميت فاش درت ديك 11 عام 12 عام صافي. وصلت في واحد لا بيريود اللي بكري بزاف تكالميت فيها، رجعت كالم ما كنجاوبش. شي دابا الا جا دار لي شي حاجه ما كنجاوبوش. الحرب البارده صافي كنسمع له حتى هي وكنقول له ساليتي عصبيه.
فايت لي قلت لكم عصبيه شي بزاف د المرات، وإلا دار لي شي حاجه وبسطلها فيا نيه العظم كنجبد له الجديد والقديم، ما كنساش، كنجبد كلشي. ما يمكنش نشرب اتاي سخون، ما يمكنش نشرب اتاي سخون، وما يمكنش نخليه نساينو ولا نقص نساينو حتى يبرد على خاطرو، لا كنزيد فيه الماء. هادي حاجه اللي من صغري كنت فيها، كان كيزيد ليا الماء باتاي، صافي بقات ليا هنايا اتاي سخون كيعني نزيد الماء، ما نبغيش نساينو حتى يبرد حيتاش ما فيا الصبر. كنلقى صعوبه كبيره باش انني الناس، حيتاش دماغي كيبقى كيخدم بلا قياس. ملي كنحط راسي على نخدم باش نبغي الناس، عاد ديك الساعه دماغي كيجي يفكر في الحوايج ويحللهم ويناقش حلل وناقش، صافي حتى ما كنجيش. نقدر نبقى ساعه ساعتين 3 سوايع، نقدر نبقى حتى ليله دغنيغمون، وليت كنبقى ليله كامله ما كنجيش. صافي حتى كيدير لي الناس. واحد تبع كيكه في الماكله بكفاءه، انا والله ما يمكنش نفيق وندوز ديريكتومون للغدا بلا ما نفطر. ملي كنقول لكم نفيق يعني ماشي كنفيق مع العشاء نهار 11 او 12، لا، يعني ملي كنفيق في وقت الغدا جوه الوحده جوج 3 ولقاهم حاطين طبله الغدا، ما يمكنش ندوز ناكل معاهم الغدا الا ما فطرتش. ضروري خصني نفطر، ضروري خصني اتاي والخبز عاد باش ندوز الغدا ضروري. احدى حاجه عندي فعلى ذكر الماكله نيت، احدى حاجه عندي انني نسمع صوت الماكله، فكنحمل شي حد نجلس حداهم نسمع صوت الماكله، حيت ديك ساكن اللي ودني كيسمعوا كلشي بحال عندي بنين اش دي مشكله صافي. كيعجبني نقرا الكتوبه، وكيعجبوني الناس اللي كيقراو الكتوبه، ولكن الكتاب اللي كنقرا ما كنكملوش. هذه صراحه واحد الحاجه كنكرهها فيا، يعني كيعجبني نقرا الكتوبه وكنبغي الناس اللي كيقراو الكتوبه، ولكن ما كنكملوش الكتاب. كنبدا الصفحه الاولى الثانيه الثالثه، نقدر نوصل حتى نص الكتاب ما كنكملوش، وكنسى كاع حتى فين وصلت. هذه هي المشكله. وبقى واحد جوج حوايج ما كتبين باش نساليو. بكايه بلا قياس، والله الا انا الدموع عندي هنا، خصكم تقولوا لي غير بكي وغنبكي. انا والله الا بكايه بلا قياس، بكايه على ابسط الحوايج. حتى الا كنت كنتفرج في شي فيلم وكانت شي لقطه جد رومانسيه اولا جد محزنه كنبكي. على ذكر المعكازه كما قلت لكم قبل، كنكره شي حاجه سميتها الجميع ولا شغال الدار ولا المعن اولا السياق اولا الجفاف اولا مزيد الغبره. كنكره داكشي، واخا كيعجبني نبقى في اون بياس اللي هي نقيه، ما كتعجبنيش الروينه، يعني كنبغي بلاصتي تبقى نقيه، ولكن كنكره انني نجمعها، خاص شي حد يجي يجمعها. شي انا كنكره كلشي، كنكره كاع الحاجه اللي فيها تماره كنكرهها. لا الدرجه. لا فيديو تاعي ما سالات. نشوفكم في ان فيديو جديده ان شاء الله. غادي نحاول ديرنييرمون ما نقدرش عليكم نكون اكتيف معكم، مي بيان سور صراحه ما كنتش نعرف شنو الحوايج اللي تبغيو تشوفوا ندير. اي فوالا، نخليكم اي باي باي، بيزوات.